السلام عليكم. معكم عبد الهادي ميري، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشوفوا الجزء الثاني ديال الملتيمتر. في الفيديو اللي قبل شفنا ليوتيليزاسيون ديال لامبيرمتر اي لو فولتمتر. في هاد لا فيديو غنشوفوا الاومتر، يعني كيفاش نقدروا نديروا لي ميزور ديال لا ريزيستانس. ديماري لو موديل. دونك فوالا هو الدرس، توجور في لا بلاتفورم ديال اليوتيوب بيان سور. دونك غادي نشوفوا هاد الكور هذا ديال اومتر. En utilisant un multimètre pour mesurer les trois grandeurs, par exemple l'ampérage, bien la tension, bien la résistance. Donc on a شفنا l'ampèremètre وشفنا le voltmètre. دابا بقى لنا l'ohmètre. Donc en utilisant un ohmètre, vous pouvez mesurer la résistance d'un circuit ou d'un composant. يعني باستعمال ديال الاومتر نقدروا نعبروا لا ريزيستانس ديال واحد الدارة كهربائية ولا ديال واحد المركب كهربائي ديال واحد الكومبوزون الكتريك. Régler le multimètre de façon à pouvoir mesurer la résistance d'un composant. Donc قال لك هنا خاصك دير الريغلاج ديال الملتيمتر باش تقدر تعبر لا ريزيستانس ديال واحد الكومبوزون. Régler le multimètre de telle façon de pouvoir mesurer des résistances allant jusqu'à 200 ohms. Donc خاصنا نريغلو الملتيمتر باش تقدر تعبر لينا واحد لا بلاج وبيان واحد لي ميزور اللي كيقدروا يوصلوا حتى ل 200 اوم. دونك غادي ندير هنا كورون كونتيني. ياك عندي هنا ليشيل ديال لا ريزيستانس، عندي هنا ليشيل ديال لا ريزيستانس. غادي نجي هنا ونديرها هنا 200 اوم. هي كتبان لكم هنا 200 اوم. مزيان، غنجي هنا نشوف هاد لي بون ديال لي ميزور. عندي هنا دا في لاماس وهذا هنا في هاد لابارتي اللي فيها الفولتاج ولا ريزيستانس. مزيان، دونك غادي نشوف واش هاد الريغلاج اللي درت دابا واش كوريكت ولا لا. هما قالوا لي خاصني ندير الريغلاج ديال الملتيمتر بور ميزوري لا ريزيستانس. دونك كوريكت. دونك هاد الريغلاج اللي درت انا دابا ريغلت الملتيمتر باش ندير هاد لي ميزور، هو واحد الريغلاج اللي هو كوريكت. ها مكتوب هنا لو ملتيمتر est maintenant réglé correctement pour mesurer des résistances jusqu'à 200 ohms. مزيان، نمشيو لا دوزيام بارتي. mesure avec un ohmètre. دونك غيعطيونا دابا هنا كيفاش نقدروا نديروا لي ميزور باستعمال ديال الاومتر. Vous ne connectez un ohmètre que s'il n'y a aucune tension sur le circuit. C'est parce que l'ohmètre a sa propre source de tension. Donc خاصك ملي تبغي تعبر لا ريزيستانس ما يكونش واحد لا طونسيون في السيركوي، حيت الاومتر عنده واحد المصدر ديال لا طونسيون ديال التوتر الكهربائي. Par conséquent, vous ne pouvez mesurer la résistance que s'il n'y a pas de courant sur le circuit. Alors, donc غادي ندير واحد الميزور. Quelle est la résistance de R1? Et فين هي R1؟ نمشيو نقلبوا على ريزيستانس ديال R1. عندنا هنا R1 هي كتبان هنا في الجنب لتحت. غنديرو ميزور ديال لا ريزيستانس. الوغ هنا كاين ريغلاج. هنا غادي نجي نشعل الملتيمتر ونديها هنا ل 200 اوم، يعني توجور كاين في الجهه ديال لا ريزيستانس. كنعبرو هاد لا بلاج ديال لا ريزيستانس. غادي نجيو هنا ندير هاد لابور لي نيجاتيف هنا نعبر لا ريزيستانس. دونك لا ريزيستانس شحال كاينه؟ تقريبا 4 اوم. غنجي نكتبها هنا، ندير هنا 4 اوم. ندير كونترول كوريكت. دونك لا فالور دو ريزيستانس اي كوريكت. دونك هاد لا فالور اللي عبرت صحيحه. نمشيو لا دوزيام كيسيون كي لا ريزيستانس دو R4. غادي نمشيو ل R4. نحطو هنا هذا هنا، نحطو هاد بوزيتيف ونعاودو نحطو النيجاتيف في R4. دونك لا ريزيستانس ديالو تقريبا 6. غنجي نكتب هنا 6 اوم. دونك اوكي. دونك لا فالور ديال لا ريزيستانس ديال هاد R4 هي 6 اوم.
مزيان. نمشيو لا كيسيون سويفونت. كاين لا ريزيستانس دو R7. R7 ها هي R7 كاينه هنا. دونك غندير لها حتى هي لا ميزور. نجيو هنا نحطو هنا بوزيتيف. هي ملي كنبداو نعبرو لا ريزيستانس واخا نقلبو هاد لي بورن ماشي مشكل. هاد لي بانز دو ميزور اولا هاد لي بين واخا نقلبوهم راه ماشي مشكل في لا ريزيستانس. دونك كاين هنا تقريبا 24 اوم. دونك 24 اوم سي اكزاكت. نمشيو لا كيسيون سويفونت. La batterie a une résistance interne. Pouvez-vous la mesurer à l'aide d'un ohmmètre? Donc la résistance interne ديال الباتري واش نقدروا نعبروها بالاومتر ولا لا؟ ما نقدروش نعبروها بالاومتر. Donc non. Correct. Vous pouvez mesurer la résistance que s'il n'y a aucune tension sur ou à travers le composant. La batterie étant une source de tension, vous ne pouvez pas mesurer sa résistance interne. امتى قالك دابا كنعبروا لا ريزيستانس؟ ملي ما كيكونش عندنا واحد لا طونسيون ولا باتري فيه لا طونسيون. دونك ما غاديش نقدروا نعبروا بالاومتر لا ريزيستانس انترن ديال الباتري. دونك الباتري فيه لا طونسيون الكتريك، الاومتر ما غاديش يعبر ما غاديش يقدر يعبر لا ريزيستانس، حيت باش نعبروا لا ريزيستانس الشرط الوحيد ما يكونش عندنا طونسيون. sur la question suivante. Ce cours est terminé. Vous pouvez revenir à la page, etc. Donc c'est la partie de l'ohmmètre. Donc c'est le cours هذا. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. السلام عليكم.